ردينا لكم فيديو جديد، وفيديونا اليوم يتكلم عن وحش وأسطورة السيارات اليابانية أكيورا NSX. السيارة هذه خذوا لهم 10 سنين على ما يهندسونها ويصممونها، واللي خلى الموضوع شوي يطول انهم كانوا بيسوونها 10 اسطوانات محرك في الخلف، وبعدها قرروا ان هاللاين اصلا بالعالم بدأ ينتهي، لأن يعني الضغوط وقوانين الانبعاثات وهالأمور بالدول الأوروبية والأمريكية كل ما له تسكر على الوكالات. فالوكالات اللي كانوا يسوون 12 سلندر قاموا يسوون 10، واللي كانوا يسوون 10 قاموا يسوون 8 وتصغر، فهم المفروض إنه ما يبلشون حاليا ب10 يعني. فقرروا فجأة ب 2012 وهم كانوا تقريبا خلاص يعني بيركبون المحرك وكل شيء، إنهم يردون يعني يصممون السيارة من أول وجديد، وقالوا ان مشتري الأكورا يستاهل قوة وباور وتطور اكثر من هذا المحرك ال10 اسطوانات التنفس الطبيعي. فقرروا انهم يبدلونه ب4 محركات، هي مثل ما انتم سامعين 4 محركات، 1 بنزين و3 كهرباء. البنزين بالخلف و2 كهرباء في الامام، وفي 1 بالوسط بالخلف محرك كهرباء، وبوسط السيارة بطارية. شلون طريقة توزيع القوة؟ بالبداية يعني مثلا بداية الدوسة من الصفر بتشوف ان المحركات اللي بالامام تعطيك قوة مباشرة على العجلات الامامية، زائد محرك الكهرباء بالخلف يعطي القوة مالته على الكرانك مال الماكينة، فيعطيك استجابة فورية قبل لا التيربو حتى يدور. راح تلاحظون السيارة ما فيها لاج بسبة هالموضوع هذا. البطارية تشحن مع التسارع ومع يعني يعني لما تخفف سرعتك ولما تتسارع البطارية تشحن ذاتيا، ما فيها مكان انك يعني مو بلاج ان هايبرد نفس الاي 8 مثلا البي ام دبليو. السيارة توزيع الوزن فيها مثالي وتوازن السيارة، والشغلات اللي خلت التوزيع مثالي مو بالصدفة يعني ان المحركات الكهربائية بالامام هي فعليا احنا نقول انها على كل عجلة، لكن مكانها مو فوق العجلة، ان هذا يسبب خلل بالتوازن. مخلينها بنص السيارة المحركات، والمحاور طالعة حق العجلات، والبطارية في النص، والمحرك مجدمينه شوي في الخلف، فصاير التوزيع كله بالنص وتحت. والشيء الثاني اللي يميز السيارة ويخلي ثباتها وايد عالي ان السيارة فيها قنوات هواء، الهواء يمشي فيها من الامام ويطلع في الخلف. بعض الهواء يدخل ويمشي بالخلف، حتى تصميم السيارة صمموها على هالاساس انه يحطون فيها قنوات الهواء تقيدوا شوي بالتصميم. بعض الهواء يدخل ويطلع بالخلف، وبعضه يطلع من الفتحات هذه كتبريد، وبعضه يرد يدخل مرة ثانية من اللي يطلع بالجنب، يدخل مرة ثانية في الخلف ويطلع من صوب الاكزوز او من يعني الديفيوزر الخلفي او من فوق الليتات. هذا عشان لا يتجمع الهواء داخل السيارة من الخلف، فخلوا فيها مخارج مثل ما دخلوا الهواء خلوا فيها مخارج وايد حق الهواء. السيارة مثل ما شايفين انا اوريكم باللقطات، المراية طالعة لبرا شوي، انتم تحسونها طويلة، سبب انه بالخلف فتحات مداخل الهواء صايرة عريضة، فيحتاجون المراية تكون تغطي المسافة هذه ما بعد المراية هذه، ما بعد الفتحة ومدخل الهواء هذا، فخلوا المراية طالعة لبرا شوي طويلة عشان تغطي هالمكان. ننتقل الى داخل السيارة ونسمعكم شوي صوت الاكزوز، بما ان ما نقدر نحرك السيارة بشغل لكم اياها وبسمعكم صوت الاكزوز وبوريكم السيارة من الداخل شلون صايرة. هذا شكل السيارة من داخل. الشاشة عندك نافيجيشن، الاوديو وهالامور هذه. السيارة تتميز انها فيها ساوند سيستم ALS ماخذ جائزة ايمي اوورد، يعني من كثر ما هو قوي. 580 واط.
هني هذا حق أنماط القيادة، تحول من السبورت إلى الكوايت والأمور. هذا ناقل حركة، تحطه بارك كذي، R تسحب هذه، الان دقمة أو الدي دقمة، طق مرة ثانية يصير M وتحول البادل شيفتنج. هذا السايد بريك والأوتو هولد. هذه المنطقة بسيطة جدا وما فيها دقم وايد ومو معقدة السيارة نهائيا، سيارة عشان تركز على القيادة وهالأمور بس. هذا شكل العدادات من داخل. بعدين أنا إيدي مو معكوسة، أنا قاعد على اليمين فشغل لكم سيارة وبوريكم صوتها من داخل. هي حاليا محطوطة على السبورت بلس، ممكن نغير خليها سبورت. شوف الصوت خف الحين لما حطيتها كوايت لأن هي مو محتاجة محرك الوقود فتسكرت، هي شغالة على الكهرباء حاليا. إذا بتردها سبورت بلس لا ترجع تشتغل. شوف شلون. هذا محرك السيارة ال6 اسطوانات 3.5 يولد كله مع الكهرباء وكلهم مع بعض 573 حصان. سيارة ناقل حركة فيها 9 سرعات دبل كلتش. هذا صندوق الأمتعة صغير بس فئته يعتبر ممتاز. والمحرك انتم تشوفونه 3.5 مشابه حق محركات ثانية بالشركة، لكنها صدفة المحرك يعني مهندس ومسوينه بالكامل حق NSX، يعني مو نفس المحرك اللي عندهم وطوروه، لا هو محرك بالكامل مسوينه جديد حق NSX خاص فيها. نختم فيديونا بشكر من القلب إلى القلب حق شركة أكيورا الملة. بصراحة تعامل ولا أروع، حسيت أني بين ربعي وأهلي من كثر ما هم وايد حبوبين معانا. الوكالة سكرت، خلونا على راحتنا بعد ساعات العمل وكأن المكان مكاننا. نشوفكم إن شاء الله فيديو ثاني، وما ندري شنو راح يكون الفيديو الثاني، وإن شاء الله ننوع لكم بالفيديوهات. وإذا عجبكم الفيديو حطوا لايك وسبسكرايب ونشوفكم على خير.